عسلامة. في بالكم اللي حليب البقرة ماهوش وحده يتعمل منه جبن؟ يا شد عندك، فما le lait d'ânesse، الحليب متاع البهيمة، واللي هو ياسر باهي وياسر ملوجين عليه العباد في العالم، ويعملوا منه صابون زاد، مش كان جبونات. ال chèvre، المعزة، حليب المعز باهي على الاخر ويتعمل منه من احسن انواع الجبونات. كيف حليب ال brebis، النعجة، حاجة ياسر باهية وكان عندنا برشا منه في تونس وتقطع العوام الأخرى، ما فهمتش علاش. Quatrièmement، هكا الحليب وقت واحد ما يبيعوش، علاش يبزع فيه في القاعة وقت اللي احنا بلادنا متاع حليب ومتاع فلاحة؟ وعلاش جبونات تقطعت؟ الخامس اللي هو le petit suisse، ولا ما يعبر عليه الحليب الممزوج الصغير هذاك، ياسر كله بالسكر وما عادش فما بلاش سكر naturel. وسادس حاجة توا le fromage blanc، يعني كيما ال fromage à tartiner، فما انواع اسمهم le gervais، كيما كان عندنا قبل، كانت تفكروا le petit frais، فك الحكة اللوح هذاك الازرق ولا الاخضر بالثوم et cetera، ولا petites herbes. هذوما حاجات تقطعوا. كيما زادا ما عادش عندنا شداريلا، هكا الجبن الاصفر القديم اللي فيه الثور نتاع صوفيا، هذاك زادا تقطع. جبونات بنينة على الاخر تقطعوا complètement، تغلي وقيت باش يرجعوا لها توا. Donc اذا كانت مقتنعة ولا مقتنعة باللي نحكي فيه، partagez max. Merci.